votre responsable formation et produit ابتسام العابد باش تحكي لكم على منتوجات أرفيا وتنصحكم كيفاش تستعملوهم بطريقة صحيحة تخليكم تتمتعوا بالصحة الجيدة والجمال الطبيعي. مع أرفيا تحافظ على صحتك وتجدد جمالك من خيرات الطبيعة. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نحكيو على مكمل غذائي حطيته أرفيا على ذمتكم اسمه سليمي 3. علاش سليمي 3؟ خاطر عنده 3 اكسيون. أول حاجة يحرق الدهون، ثاني حاجة يكبتي السكر اللي في الماكلة ويخرجها من البدن، وثالث حاجة ينحي الاحتباس متاع الماء اللي موجود في البدن. الكومبليمون هذا سليمي 3 يعاوننا في عملية فقدان الوزن للناس اللي تعاني من الوزن الزائد واللي تحب تحافظ على رشاقتها. دونك اليوم باش نتعرفوا على البرودوي هذايا، كيفاش نستعملوه، وقتاش نستعملوه، وشكون هم الناس اللي تنجم تستعمل البرودوي هذا. سليمي 3 هو كومبليمون أليمونتير 100% ناتوريل يتكون من 4 عناصر: تي فير والغوارانا، النوبال والكو دو سوريز. باش نبداو نحكيو على تي فير والغوارانا اللي هما دو كومبوزون عندهم لا ميم اكسيون. التي فير فيه الكافيين، الغوارانا فيها الغوارانين اللي هي عندها لو ميم ايفي كو لا كافيين. دونك زوز باش يعاونوا البدن انه يحرق الشحم اللي فيه، و او ميم طون يعليو من عمليه الحرق نتاع لي كالوري في البدن اللي هي لا تيرموجينيز. النوبال اللي موجود في سليمي 3 يكبتي كميه السكر والدهون اللي موجوده في الاغذيه اللي ناكلوها ويخرجها الى فضلات، وهكا البدن ما عادش يعمل ستوكاج دو غريز اي دو سكر ويخلينا نفقد الوزن بطريقه تدريجيه نهار بعد نهار. برشا ناس عندها احتباس الماء في الجسم اللي يخليها تعاني من الوزن الزائد وتعاني من اوجاع في بدنها الكل. على هذاك في سليمي 3 حطينا ان كاتريام كومبوزون اللي هو الكو دو سوريز اللي باش يعاون الناس هذوما انهم يتخلصوا من الماء اللي محتبس في الجسم نتاعهم. الكو دو سوريز عنده خاصيه سورتو انه يقوي الكلاوي ويخليها تقوم بعمليه تنظيف الجسم من السموم كما يلزم، ويخلي الدم ينضاف اكثر، وهكا يكون الغتور فينو في الساقين خير. باغ لا سويت يولي البدن يتخلص من السموم الكل، وكيف تخلص البدن من السموم كمية الماء المحتبسة فيه تخرج بطريقة طبيعية عن طريق إدرار البول، وهكا البوا زادا ينقص شوية بشوية. بعد ما حكينا على كومبوزون اللي في سليمي 3 وكيفاش يعطيو تأثيرهم في البدن باش يفقد الوزن بطريقة طبيعية وآمنة، نحب نقولوا ونأكدوا انه لي 3 اكسيون هذوما اللي في سليمي 3 كلكو سوا من عملية تعلية الحرق والا ديغراداسيون دي غريس والا الستوكاج نتاع لي غريس والا ليليميناسيون دي توكسين، هذوما الكل يصيروا فرد وقت، وبالطريقة هذه تتم عملية فقدان الوزن بطريقة متكاملة. وسليمي 3 يعمل بكفاءة في الجسم، وهذا ماهوش وحده راه، على خاطر انك تستهلك سليمي 3 وحده ماهوش باش يعطي ليفي اللي انت تحب عليه في فقدان الوزن، على خاطر لي كومبليمون اليمونتير كيما سليمي 3 ناخذوهم مع ريجيم اليمونتير اكيليبري وان بو دو سبور، وبالطريقه هذه نجموا نفقدوا الوزن بطريقه صحيه وامنه، و ميم طون نستحوذوا على صحتنا وعلى شبابنا. سليمي 3 هو مكمل غذائي 3 زونا فيه 3 اكسيون يصيروا في نفس الوقت ويعاونونا باش نفقدوا الوزن بطريقه صحيه وامنه. اول حاجه يعاونونا باش نتخلصوا من الدهون اللي في الجسم ويعليوا عمليه الحرق. ثاني حاجه يكبتي السكر والغريس اللي موجوده في لي نوتريمون ويحولها الى فضلات. وثالث حاجه ينقي ويخلص الجسم من السموم اللي موجوده فيها. سليمي 3 ينجموا يستعملوه الناس الكل الا النساء الحوامل والمرضعات ما ينجموش يستعملوه سليمي 3. الناس اللي عندهم حساسيه للكافيين، اللي يتقلقوا من القهوه، هو اللي سليمي 3 فيه تونور إلفي من الكافيين اللي موجوده في التي فير والغوارانا. دونك العباد اللي عندهم حساسيه للقهوه
اللي تصير لهم دي بالبيتاسيون كاردياك والا يولي عندهم الرعشه من القهوه، هذوما ما يستعملوش القهوه. الناس اللي عندهم الانسومنيه اللي هما ما يرقدوش مليح في الليل زاد كيف ما يستعملوش سليمي 3. العباد اللي عندهم مشاكل في القلب وعندهم ارتفاع الضغط اللي هي ليبرتونسيون ارتيريال، دونك هذوما الكل ما ينجموش يستعملوا سليمي 3. وزيد فوق من هذا الناس اللي عندهم حساسيه للكود سوريس كيف ما يستعملوش سليمي 3. بقيه الناس الكل ينجموا يستعملوا سليمي 3 اللي يعاونهم على فقدان الوزن بطريقه صحيه. كيفاش نستعملوا سليمي 3؟ 2 كبسول في وسط الماكله 3 مرات في النهار مع فطور الصباح، فطور القايله والعشاء. سليمي 3 أغذية هو مكمل غذائي 100% ناتوريل يعاوننا على فقدان الوزن بطريقه صحيه وامنه، مع اتباع عادات غذائيه سليمه وشويه سبور نوصل للنتيجه اللي نحبوا عليها. أغذية صحه لينا.